السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة وصفحة أثاث ثقة. اليوم جبنا لكم صالون coquillage، جبنا لكم بلون جديد. هذا le salon اللي معروف في محلات أثاث ثقة هو من إنتاج أثاث ثقة خاوتنا، يعني هذا le salon من إنتاج محلات أثاث ثقة خاوتنا. هذا le salon اللي يحتوي على 7 places كما راكم تشوفوا، درنا لكم معاه un pack de promo بزاف شباب. واش درنا لكم في هذا le pack؟ درنا لكم argenterie de coin كما راكم تشوفوا، argenterie de coin بزاف شابه خاوتنا، ودرنا لكم معاه table basse اللي راح تكون من اختياركم خاوتنا. نذكر باللي في محل اثاث ثقة ما كاش موديل واحد تاع table basse، كاين بزاف les modèles ورايحين تخيروا نتوما le modèle هذا خاوتنا. درنا لكم معاه ايضا table gigante كيف كيف، رايحين تخيروا نتوما le modèle خاوتنا. voilà، يعني صالون كامل مكمول، pack بزاف شباب، عرض بزاف شباب. في الاخير راح نقول لكم السعر تاعو خاوتنا. voilà خاوتنا، راح نبداو نشرحوا هاد le salon باش مخدوم. voilà، نبداو لكم une seule place تاعو اللي خرجت تحفة ما شاء الله خاوتنا. les pieds تاعها جايين مرفودين على الارض. voilà، كيما راكم تشوفوا اللي مخدومين كامل ب le bois hêtre، يعني l'encadrement تاع هاد le salon ب le bois hêtre، ومن الداخل مخدوم كامل ب le bois rouge خاوتنا. la densité تاعو مخدوم كامل بال D30 خاوتنا، مخدوم كامل بال D30. voilà une seule place تاعو كيفاش مخدوم، خرج بزاف شباب خاوتنا، بزاف شباب، يعني trois places حاجة ما شاء الله. les accoudoirs تاعو بزاف solides خاوتنا، بزاف شابين كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله خاوتنا. كيف كيف بالنسبة ل deux places خاوتنا، deux places تاعو اللي خرج تحفة، خرج متناسق مع le salon كامل، يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا. درنا لكم معاها مع هاد le salon، درنا لكم معاه jeté كيما راكم تشوفوا. هاد les jetés مخدومين كامل ب la ouate، حاجة ما شاء الله. نزيدو نروحو نوري لكم الدقة والتفاصيل خاوتنا، la finition. نوري لكم la finition عند اثاث ثقة كيما راكم تشوفوا، يعني عند اثاث ثقة راح تصيبوا صحة و finition، راح تصيبوا صحة و finition وال tissu كامل imperméable خاوتنا، يعني حاجة ما شاء الله في l'anti-tache، يعني اي tache ولا ب lingette وتمسح خاوتنا. خاوتنا نذكر باللي هاد le salon راه متواجد بعده الوان جميلة خاوتنا، كاين plusieurs couleurs في هاد le salon اللي راح تخيروه نتوما خاوتنا. نعاود le salon هذا اللي فيه ال pack اللي درنا لكم فيه table gigante اللي نتوما راح تخيروها، و table basse و argenterie de coin خاوتنا، argenterie de coin خاوتنا كامل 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 ب 16 مليون و800، بالاضافة الى النقل 58 ولاية خاوتنا، يعني عرض بزاف شباب ما تراطيوهاش خاوتنا. في الاخير وصلنا الى نهاية الفيديو خاوتنا، اي استفسار اي حاجة اتصلوا بنا على الارقام تاعنا تاع اثاث ثقة، ولا تواصلوا بنا في البريد الالكتروني. نذكر باللي عندنا un site web خاوتنا، يعني le site web تاعنا www.meublesdeconfiance.dz. كي تشرو منك من le site تاعنا راح ندير لكم تخفيض خاوتنا، يعني انا شخصيا ننصحكم باش تروحوا le site تاعنا وتتفقدوا، راح تصيبوا فيه بزاف صوالح شابين، راح تصيبوا فيه بزاف صوالح شابين، وراح تصيبوا les salons كامل les modèles اللي راهم عندنا في محل اثاث ثقة تاع les salons، يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا. في الاخير ما لي غير نقول لكم بارطاجيو هاد la vidéo باش الناس كامل يستفادوا من هذا العرض، بارطاجيوه ال maximum خاوتنا، ديروا لنا les j'aime و les commentaires خاوتنا، رانا نطلعوا على الكبيرة والصغيرة خاوتنا، ديروا لنا les commentaires. وفي الاخير ما لي غير نقول لكم سلام.